السيد البشمهندس مجدي عبد الله من مشتل ومعرض دبي في سلفيت، يسعد صباحك. يسعد صباحك استاذ وفاء، تحياتي لتلفزيون الفجر والعاملين فيه وتحياتي لك. اهلا وسهلا، يا صباح النباتات وصباح الطبيعه وصباح محبي الطبيعه ايضا، وفكره رائعه جدا ان اليوم يعني يتواجد لدينا والحمد لله مثل هذه المعارض وهذه المشاتل ممزوجه بحب وشغف لهذه النباتات. بدايه باشمهندس احكي لنا اكثر. طبعا احنا مسبقا ننوه للساده المشاهدين والمستمعين كنا قد استضفنا الباشمهندس مجدي عبد الله في استشارات تتعلق وأمور بالأشجار والنباتات الطبيعية. اليوم أصبح لديه مشتل ومعرض، لكن الاستضافة سابقا كنت في دبي، اليوم نقلت دبي لسلفيت، كيف؟ هسه بداية أستاذ وفاء، أنا لما كنت في دبي كان في كثير ناس من إخوتي الشعب الفلسطيني إنه كانوا يبعثوا لي مسجات ورسائل إنه استشارات زراعية، عندهم مشاكل زراعية في أشجارهم في نباتاتهم، فكانت الصورة تكون من قبلهم مش دقيقة. فجاءت فكرة ان انا افتح مشتل ومعرض اسميه باسم مشتل ومعرض ضيف مدينة سلفيت، على اساس اكون اقرب للناس، على اساس احللهم مشاكلهم بطريقة اقرب، على اساس ازورهم ميدانيا. يعني الناس اللي عندهم اشجار زيتون، ليمون، برتقال، نباتات زيني، الناس اللي عندهم نجيل مثلا، ازورهم بشكل ميداني بشكل مباشر، اشوف شو مشكلتهم واقدم لهم استشارات ونصائح زراعيه مجانيه. وزي ما بيحكوا يعني دائما الانسان بيستثمر ببلده وبيستثمر في ابناء بلده، صحيح، وبيخدم بلده وبيخدم وطنه. فدائما الانسان لازم يكون معطاء، لازم يقدم شيء لله. يعني اي مشروع بيفتحه لازم يكون في شيء يخدم ابناء بلده وابناء وطنه بطريقه مجانيه. جميل هاي جدا. كان فكره المشروع، انه مشتل معرض دبي وبيحتوي كل النباتات، كل الاشجار، كل الاسمده، كل البذور، كل الادويه اللي بتكافح الامراض الفطريه والامراض الحشريه اللي ممكن تصيب النباتات والاشجار، بالاضافه الى استشارات زراعيه مجانيه. يعني اي شخص من كل محافظات الضفه عنده اي مشكله زراعيه بامكانه يتصل فيها هاتفيا او يزور المكتب ويشرفني. حلو جميل جدا، وهذه فكره انسانيه رائعه و إنما تنم عن انتماء حقيقي لهذا الوطن. باشمهندس مجدي، أنا لفت انتباهي كمان الاسم إنه مشتل معرض دبي، ف يعني فكرة الاسم من وين إجت فعليا؟ فكرة الاسم هو إنه أنا كل خبرتي كانت بالخليج، يعني أنا تخرجت هون بجامعة النجاح ومباشرة سافرت على دبي، فكل خبرتي كانت بالخليج، يعني كل خبرتي كانت من دبي. فأنا نقلت التقنيات الحديثة اللي تعلمتها هناك، التقنيات الحديثة بالزراعة، شو في افكار جديده كانت بدبي، لانه بتعرف انه دبي بالنهايه مركز توجه عالمي، مركز تجاري عالمي. يعني كل الافكار اللي بالعالم بتكون موجوده فيها. فالفكره كانت ان انا من الشيء اللي تعلمته هناك، من الشيء اللي تدربت عليه هناك، من الدورات اللي عملتها هناك، اني انقلها لابناء شعبي وانقلها لمحافظتي اللي هي محافظه سلفيت. وانت اخترت بصراحه يعني مكان جميل جدا. سلفيت معروفه ما شاء الله بطبيعتها الغناء، بمساحات خضراء جميله جدا، يعني زي ما بنقول اسم على مسمى باشمهندس ما شاء الله دائما ابدا. فكمان بدنا نعرف طبيعه الخدمات اللي تقدم من خلال هذا المشتل، وهل فعلا في اقبال من المواطنين على خلينا نقول اقتناء النباتات والزهور والورود وأنواع أشجار مختلفة في محافظة سلفيت أو محافظات أخرى، وبيهتموا فعلا قديش إحنا لازم سواء نهتم بالشكل هذه النباتات الطبيعية سواء اللي كانت للزينة أو حتى المثمرة. بصراحة أستاذ وفاء، يعني زي ما حكيت لك في مقابلتي السابقة، الناس عندها قبول مش طبيعي للنباتات والأشجار، وإقبال مش طبيعي للنباتات والأشجار، بالذات فئات الإناث. يعني كثير حبهم للنباتات، كثير حبهم للأشجار. يعني الحمد لله رب العالمين إلى 3 أيام عامل افتتاح للمعرض وللمشتل. كثير ناس زاروني، كثير ناس استشاروني، كثير ناس أجوا اشتروا نباتات، اشتروا أشجار، اشتروا أدوية، لأنه يعني بتعز عليهم إنه نبتة عم يربيها، إنه شجرة عم يربيها عم تموت، عم يصيبها أمراض. الأسكدينيا زي ما شفنا صابوا العفن الأسود، صابوا أمراض فطرية، الدوالي أو ورق العنب صابها الجدري. فإقبال كبير من الناس، صار عندها وعي حتى على موضوع الهدايا أستاذ وفاء. يعني زمان كانوا الناس يهدوا بعضهم مثلا أطقم كزاز، أطقم فناجيل إلى آخره. حاليا الوعي
صار اكبر، صار يهدوا بعضهم باقات زهور، صار يهدوا بعضهم نباتات زينه، يعني نبته مغلفه تكون، فاقبال كبير من قبل الناس. يعني رائع جدا، وانه احنا نرجع لاساس اصلا فلسطين. اذا بدنا نيجي نحكي، احنا اعتمادها الاساسي كان هي مجتمع زراعي، يعني اراضي زراعيه، اقتصادها زراعي بالدرجه الاولى اكثر مما انها تكون مصنعه او حتى اي شكل من اشكال الاستثمار. لكن اليوم احنا طبعا كنا بموسم الزيتون، وكل سنه وانتم سالمين، وفي البعض لا يزال بصراحه موجود في الاراضي، واصلا الطقس يعني عامل فرصه منيحه انهم يكونوا في الاراضي. فاليوم على ايش بتتركز باشمهندس مجدي الاستشارات؟ هل مثلا من المزارعين على اشجار الزيتون، وكيف كمان نرجع نهتم فيه عشان ان شاء الله الموسم القادم يكون موسم ماسي، ولا التركيز على التنقلات الجويه المناخيه اللي بتصير، انه احنا عندنا نباتات في البيت زارعين اشياء فبنخاف عليها مشان الشتويه، فشو نعمل شو نسوي؟ على ايش بتكون الاستشارات متركزه؟ اول شيء التركيز بيكون على الزيتون واشجار الزيتون، وانا قدمت فيديوهات على صفحتي مباشره، يعني نزلت مقاطع قصيره فيديوهات انه عن نصائح على الزيتون بخصوص موضوع التقليم، وتقليم الزيتون انه دائما يؤجل في اواخر الشتاء او اول الربيع، ونكتفي حاليا بالتقليم الخفيف اللي هو ازاله الافرع اليابسه، الافرع المتشابكه، ازاله الاوراق المريضه، انه بنعرف استاذ وفاء احنا حاليا داخلين على الشتاء، داخلين على موجات صقيع، موجات برودي، فاحنا بنقلم تقليم جائر للزيتون بتصيبها امراض. بالضبط النبات يعمل معامله الانسان، يعني كيف انسان ممكن يدخل على الشتاء يدخل ولابس بصكم مثلا، اكيد راح يمرض، راح يصيبه لفحات، راح تصيبه امراض. فالتركيز كان على اشجار الزيتون وتقليمها وتسميدها، وانا حاليا جبت سماد في معرض المشتل، عندي سماد خاص للزيتون برفع الانتاجيه بمقدار 5 ل 6 اضعاف باذن الله تعالى. يا سلام. وايضا التركيز على نباتات الزينه، انه كثير ناس بيستشيروني انه انا عندي نباتات زينه برا البيت او داخل البيت، كيف انا بدي احميها من الصقيع ومن الامطار اللي بتصيبها انه ما تموت. فكان التركيز على نباتات الزينه من قبل الاناث، والاشجار الزيتون من قبل الذكور. سبحان الله، كل شخص كل جنس له اهتماماته. نعم بالتأكيد. وأيضا مهم جدا ركزت على نقطة باشمهندس، إنه الأسمدة، أنت قديش بتحاول بصراحة إنه تصوب الفكرة اللي موجودة عند البعض المواطنين، يعني قديش بتهتم إنه نروح على الزراعة العضوية مثلا، على موضوع الأشياء إنها تكون صحية؟ هذا الشيء متوفر في مشتل ومعرض دبي؟ اكيد متوفر استاذ وفاء. يعني اساسا انا المبيدات اللي بجيبها او البذور اللي بجيبها اللي هي نات تريتمنت، اللي هي بتكون غير معالجه، يعني بتكون عضويه تماما. انه دائما بركز على الزراعه العضويه، الزراعه الاورجانيك، انه الزراعه الاورجانيك بتكون هيلثي، بتكون صحيه للناس لما ياكلوها، ما بتسبب لهم امراض، ما بتسبب لهم مشاكل. صحيح. ممكن انسان انه كل اللي بتسوق او معظم اللي بتسوق هو كيماوي، ممكن الانسان يحكي لي انا باكل بندوره او باكل خيار او باكل بصل من زمان وكيماوي ما بأثر علي، بس تاثيره بيكون على المدى البعيد. صحيح. تشعر احيانا انه في تشرر الامراض بين الناس، ما بدل كل واحد له مصاب بامراض مزمنه، تسممات الى اخره، هي عباره عن تراكمات. يعني الانسان اللي باكل كيماوي، اللي باكل بندوره كيماويه او الخيار مسمى اسمده كيماويه، ما راح يموت على السريع او ما راح يمرض على السريع، تراكمات راح تكون. صحيح. يعني شجعتنا باشمهندس انه احنا نيجي هيك نلقي نظره وجوله في مشتل ومعرض دبي في سلفيت، وان شاء الله يا رب يكون في لنا اقرب زياره لزياره هذا المعرض والمشتل. وما تنسوا انه الاستشارات مجانيه، سواء بالاتصالات الهاتفيه او حتى من خلال زياره المشتل والمعرض، وفرصه انه طالما انه لسه احنا مش داخلين بالشتاء بالاجواء الماطره، انه اللي حاب يروح في نهايه الاسبوع لجوله في هذا المشتل والمعرض من اهالي طول كرم على محافظه سلفيت، فرصه ممتازه. بس انا هون بدي استشيرك للساده المستمعين والمشاهدين، ومجانيه ولا لا باشمهندس؟ اكيد. طيب هلا الله يسعدك. هلا احنا طبعا يعني بنكون عندنا بعض النباتات الزينه موجوده في البيت، بنحطها اما في داخل المنزل او ممكن على البرندة بالاطلاله او بالساحات. هذا الريح وهذا الأجواء الجافة والحارة، وبين إنه تكون الصبح بيكون الدنيا برد وبالليل شوي في برودة، كيف نتعامل بصراحة مع هذه النباتات أو كيف نتعامل مع هذه الأشجار الزينة؟ هسه بالنسبه للنباتات اللي بتكون خارج البيت بنتعامل معها بطريقتين. يمكن تستغربي. الطريقه الاولى اما بنحط عليها نايلون، النايلون اللي بيكون على الحمامات او على الجرين هاوس، النايلون الابيض، فبيحميها من الصقيع وبسبب لها دفع. او في بعض الناس
بيعملوا حطب جنب النباتات الزينية، يعني بيعملوا حطب على اساس انه هاي نباتات الزينة تتدفى. يعني اما بالنسبة للنباتات اللي داخل البيت فهي اساسا لما احنا نسكر الشباك، لما احنا مثلا حتى نحط مثلا صوبة جنبها فهي بتدفى. فهي الطرق اللي احنا ممكن نحمي فيها نباتاتنا الزينة الداخلية او الخارجية من هاي الامراض اللي ممكن تصيبها او من هاي اللبحات الناتجة عن موجات الصقيع والبرودي. ونويت انوه لموضوع بسيط استاذ وفاء، انه دائما احنا لما نختار نبات لازم نعرف ونختار هذا النبات من اخصائي، تمام، على اساس نعرف انه احنا كيف نتعامل معه، وين نوضعه، كيف نحمي بالشتاء، كيف نحمي بالصيف، كيف نسمده، كيف نحافظ على حياته. نعم إجمالا نأمل أن يتم الالتزام بهذه التعليمات، ومرة أخرى نبارك لك هذا المشروع الرائع الجميل لمشتل ومعرض دبي للبشمهندس مجدي عبد الله مدير وصاحب هذا المشتل في سلفيت. لا تنسوا إمكانية أيضا الاستشارات المجانية للناس. أشكرك جزيل الشكر على هذه المداخلة والتوضيح، وأجمل وأروع ما يزين البيت الطبيعة والنباتات والورود والأشجار، وما أجمل أن نعطي هذه الأرض كي تجود علينا بعطائها بثمارها. إذن أشكرك مرة أخرى، ونواصل مع حضراتكم والمشاركات في الصباحات والسؤال